السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اخباركم طيبين؟ الهلال والنصر، الدقيقة الحين تو ما جت الدقيقة 35 ثانية. 35 ثانية، النصر يبدو ضاغط. عندي توقع شخصي، النصر راح يفوز فرق هدفين، حتى 3-1 او 2-1 ممكن. 3-1 على الفورمة، على المستويات المباريات اللي راحت النصر، الا اذا كان الهلال كلمة ثانية الله اعلم، بنشوف. سلام الضغط، ماسكين ضغط الهلال بشكل رهيب يا ابوي. النصر ضاغط، شوف. okay يا عمري يا تابي، wow يا ساديو يا درج، والله انها زي نهائي. اني اكره، انا اقول لك بعد هو زي هذا المفترض اني يحطه يا اخي. لا تقولون تحكيم، قاعدين تضيعون. لا احنا ما ندخل، احنا مع الفايز. سعود عبد الحميد قبل شوي دخل في حضن الرجال، ايش السالفة؟ حلو حلو. استمر ما عليه ما عليه. صدق ما ادري رجلك ينبر الشيء. بشوت ميشيل وسع. سعود عبد الحميد بيناولها. هذا صح قبلنا. بتروفيتش. ها؟ يا ابوي مباراة هنا قبل. ودك نجي هنا بس. كوليبالي اسطوري. والله انا استفاد المدافع. صفقة يا حبيبي، علم. انت الشوط الاول. السلام عليكم، رجعنا لكم في الشوط الثاني. كريستيانو سوى ال double ما هو طبيعي، صقع في القائم. ولت يا ولد، صارت اشياء واجد. فيه هجمة كلهم صارخوا عشانها. شوف هذه، في واحدة كلهم كريستيانو سوى ال double ابن كعب، بداية ايوه بداية الشوط سوى double بن كعب وصقع في القائم، يلعن ام القهر. والحين الحارس حق النصر احمر. انت مالنا يا حبيبي، تعال انزل. من بيطلع من التشكيلة؟ مين النصر فيهم ربشه؟ لا ضبط الرتم، بس ضبط الرتم بعد ما دخول سامي النجعي. ولك هاي خطيرة. لا يلحقها سريع سريع سريع، مسح ويقروش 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 ويقروش. شوف سامي، شوف سامي، شوف الكوع فيها كرت. اوه عليه اصفر. لا هذه لا هذه والله احمر، والله احمر. هو اعلى في الحنجرة، مو بالحلق، في الحنجرة. نفس حقة شو اسمه ساديو ماني وسعود يوم جاء البلنتي، تذكر؟ ايه احمر ذي، والله احمر ذي. جينا الحق احمر، وبيشخص ويبغى يتابع الفار ومدري ايش احمر احمر. ايه صدق امه انت. لا صح، لا يبدل اللقطة عليه الحين. بسرعة بسرعة قبل ما يشوف. يلا انا اهينكم يا شيخ، اهينكم اهينكم. الواحد متابع الكورة. يلا القم، يلا القم. حرام والله، حرام حرام. يلا القم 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 زي الاسد. الحمد لله الحمد لله. ايوه حظا، ايوه. استلس استلس استلس. حلو حلو، خطير هذا، خطير خطير. لا الدون لسه ما صار موجود في الدقيقة. اخ يا غريب. لا لا العبوا كويس. واو حرام. شفت ايمن يحيى؟ شفت ايمن يحيى؟ حرام. شوف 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 شوف، وجاه باص بالكلب من تلس. حرام حرام تطير، حرام تطير. او لو الدون كملها. لا الدون ما عاد يجيب لي. انهوها. الله. ايوه قرايه ربي معلم. اريد عبد الله مدرس ايش هذاك؟ ايش ذا، بولدوغ ولا كي ولا قط ولا ايش؟ وليد عبد الله بطل، بس خدمة مو رهيب والله. ما في الا كرات طويلة. ايه شوت. يوك يا الله. انفكت المباراة خلاص. ايه بدا الخبال والجنون. دقيقة كم؟ 86. 86 ايه. وانا ماني محسبها باقي 70. شوف بيتدخلوا ومدري وش وبيتلقف بيسوي مشاكل، ويلا كلهم بيسوون له الحين تصميم، ويلا وبطل الليلة. حكم شي امك انت. يا هطف يا هطف يا هطف برا يا لحجي، يا الهطف برا. القم يا هطف اللحجي. غبي باحمر من ولا شيء، جايبينه من حارة يا شيخ. يلا شوف وجهه، شوف وجهه برا. يلا تكحل والله احمر من ولا شيء. تستاهل لحجي. يا اخي يقهر. شوف حمرت جبهته. يلا يلا برا برا يا اخي، بالله عليك تصرفات تسويها وولي عهد موجود قاعد يتابع المباراة. والله انك صادق. شو وساخة ذي؟ لا خليه يستاهل الاحمر. قليل حي. الحين يرجعون على حسه على ظهره. الله يطلع برا. يلا يلا يا اخي، على الاقل حشم ولي عهد حاضر. قليل ادب. متوقع حقي 86. وين خليني اكلم الكلب. ايه ايوه يلا. الله يلا والله شكرا بليهي، شكرا شكرا بليهي مدير الشخصي. ايوه ايوه Thug life. امسك نفس كابتن، امسك نفس. ايه ايه حقت سلمان فرج يا اخي ضحك. يا وليد عبد الله، يا عمري يا عمري يا عمري يا عمري. احمر احمر. ايش سويت؟ تسهل عيني حرام. برا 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 برا. روح تأسف منه يمكن يشيل الطرد. والله اني ما شفته. عيد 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 عيد. لا لا احمر، ضيع الكورة، احمر وكف. ليش؟ ما تسحل وجهه ذاك ابوك. وليد عبد الله، وليد غير ام المباراة. وليد تدري، تعال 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 تعال. ايش رايك تلعب center؟ ايوه ايوه، خله يقرب. احب الحركة ذي لما يقرب يمسك الكورة. الله يا وليد، الله الله يا وليد. هذه تدل على الخبرة. هناك هناك، روح جلس، وسع. حلوة، وسع وسع. يو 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 يو، والله حطها في نص الباب الصدق. والله كريس حطها في نص الباب والله. قايم مشعلل من دقيقة. يا ولد شواط، يا ولد كيف اتحمل؟ الله يجيب سفن. لا ام الدوري الحين. نلقاكم في الاشواط الاضافية. اشواط اضافية. الصوت already مبحوح، معليش بعد الطرده. طبعا قايل لكم تذكروا التوقع حقي اللي ينطر سبينا كوليبالي بليهي اكثر طرد ارضاني. خلك ولي العهد موجود تسوي الحركات دي ما تسحل وجهك. شوفكم الاشواط الاضافية. اداني شرب بروتين. السلام عليكم. بداية الشوط الثاني، دقيقة 90 و30 ثانية. ايوب، الله غريب غريب عدى هنا اسرع ترى البث. كله يمسك متروفيتش ومالكم بعد. لا لا لا، إيه. ستر الله على عباده، ستر الله على عباده. يفنش في الدفاع وفي الهجوم، اي شيء ابعده بعيد. والله هذا توقف قلوب. اي والله توقف قلوب. حلو يا نجام، حلو. شارك بديلا في الوقت الاخير، لكن الكره كان من الممكن ان يسجل من خلالها اغلى اهدافه على طريقه. الله طلع من الشباب وقعد دكه. طلع من الدار، طلع قال مقدار، قال له البلطان. يا حكم، اي شوت وناول ناول يا حمار. هناك فاضي. يا لما تشوف مر عليه الشوط الاول خبال. okay مر عليك خبال، بس انت لا تزيدها وتاخذ احمر. اي لازم ينتبه لنفسه. وزع لا تحاول. حلو، داخل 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 داخل. ثاني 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 ثاني. يا عيال لو تشوفون الملعب كامل بس. خذ هناك، تكفى يرحم امك. ضيعت واجد، خلاص ضيعت واجد. ركنيه افضل من لا شيء يا رجال. هذه هدف. ولا تحس عيون يحيى ما ادري كيف. لا ايمن يحيى يا عيال، لا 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 والله انه ركنيه تعب. انا ما فهمت عليك. عشان السيناريو ومدري ايش بيدخلونا بلنتيات. خلص الشوط الاول، الشوط الثاني الاضافي حل على ربك. الى الشوط الاضافي الثاني. السلام عليكم. بدأ الشوط الاضافي الثاني، الدقيقة الحين 105 و27 ثانية. أبوك. درقن وسع الرامبو. هذا النمر نجعي شاري النمر تو جاي. حلو حلو. هنا في دولة النمر. حبيت الثقة، حبيت الثقة. اقول لك داخل مسوي زي كذا. ايه داخل اعطانا عصر رونالدو، اعطينا حبوب. لا بس عمره 17 بدون لا تمسك راسك. عين من الله خير. شقوا رونالدو التسللات. ايه بيترو من جديد يرسل الكرة في الجهة اليسرى، الكرة سلطان يا عمري يا سلطان. ايوه جالس ترجل. ما يمدي ما يمدي ما يمدي. فاول خلاص لا تصيح انت وياه. في حاجة مرمية ما بان مجهوده الا تغير التكتيك. حلو يا مشاري. هناك يسار يسار. امك العب بسرعة، يذبح ام اللعب. بيحضن الكلب، يكون عنده باص بينيه واضحة، ما يباصي. لا هد اللعب، هد اللعب، ضامن بلنتيات انت يا حمار يا غريب. شوف دخل، شوف دخل دخل دخل. ما عليه ما عليه. هناك هناك. ثاني ثاني ثاني. يا سلام. قص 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 قص. اهينك يا شيخ، اهينك. ليه تعرض؟ اهينك، اهين لعبكم. والله انتم تلقمون. مساحة، شفت المساحة اللي قدامه؟ ترجيح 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 والقم. تستاهل انت وياه. انا هطف اللي اشجعكم. انت ما تشجع ولا واحد. هد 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 ابوي هد عشان ما اجيب لك حلب سعودي. وراك عيال، وراك دنيا، وراك امور. خلاص خذ حبوب الضغط ونام. بلنتيات بلنتيات. والنصر دائما ايش في قاعد حرقات ذا الحكم. النصر دائما حظه سيء في البلنتيات. الله يستر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعنا لكم بلنتيات. أول بلنتي عند الهلال في قسم الهلال على حسب القرعة اللي جت. أنا أبغى من النصر أو مدرب النصر إنه يحط كريستيانو أول واحد في البلنتيات عشان يعطي ثقة للعيبة الثانيين. Let's go. بلنتي الأول عند نيفيس مع وليد عبد الله. هذا بيصدها وليد عبد الله، بيصدها رجال. يا وليد يا وليد يا ولد يا ولد. هذه هيبة وليد. رجال وليد عبد الله. الله يا وليد عبد الله أداء للتاريخ. جددوا عقده يستاهل. شوف الجمهور. يسجل يسجل ولو انه ايسر يسجل. نقول يا رب، نقول يا رب. تلس كويس. ارقام كويس. قدامك بونو، قدامك بونو، قدامك بونو. زاوية اليمين فوق، زاوية اليمين فوق، تلس مع بونو. زاوية اليمين فوق. شوف شوف بونو موسع لنا يا تلس. قايل لك النصر مو محظوظ في البلنتيات. وين حطها؟ نفس الزاوية اللي قلت لك اياها بس زادها شوي. بونو عارف انه بيروح هناك. يا اخي شوف شاقين راسه مجنون ذا. لا زال لا زال في فرصة. مترو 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 بيقبع امه في النص. وسط وسط وسط. وليد وليد وليد, وليد. تكفى يا وليد. وليد مشاك يا وليد في النص. هي حطه كذا، حطه حطه مو بوف. ايوه حطه على الخفيف. اخي تنس بسم الله عله حرام عله. خل كريستيانو يشوت، خل كريستيانو يشوت. ايوه ايوه سلطان. لا كريس مع بونو، كريس مع بونو، الدون مع بونو. اتوقع بيجيبها بيجيبها. هذه اللي بتحكم المباراة، هذه اللي بتحكم المباراة. بس وقفته ما عجبتني. كريس واقف في النص، العادي يوقف على اليسار. بسم الله. ما راح يجيب، ما راح. يا عمري يا كريس، كبير يا عمري يا كريس. ايوه يا وليد، انا اثق في وليد. وليد بيصد واحدة على الاقل، بيصد واحدة. ميانه. طيب يحطها يمين، يسار، يسار، يحطها يمين، يسار، يسار الحارس، يسار الحارس، يسار الحارس. عندي شوت شاري او النجم. وصلنا الصغار حقين النصر ذولي خوف خوف في البلنتيات. بس والله ادى كبير، ادى هو وغريب يأدي، بس ما تاخذهم بلنتيات. شوت يمين، شوت يمين، بونو بيروح يسار، خلك هادي. ايوه ايوه رجع، ايوه قاعدة قاعدة، ايوه ايوه هذا. يلا سوي فيها، افتح زاوية. لق ما يا نجي، بطل رجال سكته عن ام المرجله يا شيخ. يلا القم القم القم. الشامل ترى مسكها بس حطها حط. يحيى ما يبغى يشوف. يا عيال تمبكتي بيجيبها. تمبكتي وليد وانا اثق وليد بيصد واحدة على الاقل. وليد عبد الله تكفى اليوم. وليد يا هيبة، وليد يوم. اختار زاوية، اختار زاوية يا وليد، اختار زاوية سريع. يسار يسار، اختار زاوية يرحم امك. كاكي في النص، كاكي من النص يا وليد. غريب غريب غريب، الحمار العجيب. الله الله، غريب غريب. غريب متى اخر مرة سجل بلنتي؟ شوف وجه صغير كان طرف صغير. يا رب يا رب يجيبها، يا رب جايبها. اي شيخ ايوه سكتني انا وياه. حمدان لا بيجيبها، افضل لاعب. بيجيبها حمدان، بيجيبها صدقني والله افضل لاعب. لا خله ينكب، خله ينكبهم عشان خلاص يطلعونه. بيجيبها حمدان يا اخي، الله يطلعونه. وليد كلنا امل فيك يا وليد. والله قايل والله اني قايل لك. انا عطى كرة ثابتة بس خلاص. نجامي لا ان شاء الله ان شاء الله. ثقة لجامي، ثقة ان شاء الله. اثق يا لجامي، اثق. حط يسار، حط يسار، حط يسار، حط يسار. رجال جابها. ايوه وش فيك؟ في العين يعني يا رجال، كنت خايف. بسم الله والله جابها بزاوية. سواها لا، كان يبغى يسوي تلس، سواها لا. كريس ما بداري بس يسجد، هم يسوون كذا ما لنا دخل. يا رب يضيع واضحك عليك، يا رب اضحك عليك اليوم. شمعت عليك double. وليد تكفى، وليد نعناسيك تمرجل. وليد لو يختار زاوية يا اخي خليه يلف يمين كل شوي يسار يسار. اسمع وليد لو يختار زاوية ويطمر يصمل عليها يصد. روح يسار يمين. لو يصدها وليد يمين، وليد اللي هي يسار بيشوت يسار، بيشوت يسار وليد بيشوت يسار. قايل لك وليد بيصد. رجال وليد اخيرا. قايل لك وليد بيصد. خلاص اخيرا ثبت، اخيرا ثبت، اخيرا ثبت، اخيرا جال يا وليد. مين؟ لا يضيع. من هو ذا؟ علي الحسن. لا علي الحسن. والله لو يضيعها بالعب. لا ما يضيع. خش حياكم. ما ادري والله. يا رب اهينك يا شيخ، اهينك. الله يلعن راسك يا شيخ. خليني محور يشوت. خلص اللي عبتك. حياها وليد سويها مرة ثانية يا اخي، حرام. وليد سويها مرة ثانية، ما عليك. مو حق الفرحة اللي قبل شوي. صوتي راح. شغلونا 6-8 بيطيرها. وليد شوف المشي، شوف الثقة يا وليد. احس بيطيرها، ما في ثقة، يمين. بيجيبها باجي يا شيخ. عارفها راسي ايش فيه؟ يا اخي حرام النصر ما يفوز، حرام والله. عشان وليد بس، عشان وليد. راح زاويتها. طولوا على طويل العمر يا اخي، شو السالفة؟ خلاص امسك الكاس وروح، يلا روح. سمون الصين. يلا الحين بتخع عنه. منو ذا؟ نجعي. اي حاجة. لا مو النجعي، لا مشاري. هذا اللي بينكب والله. مشاري انت مو كريستيانو. يلا بلش. لا بجيبها. بزر 17 سنة ما تلعب. خلاص حرام. لفوا على خويهم، على طول. معاوض خير. هذا اللي معاوض خير. كريستيانو خلاص يا اخي انفجر. انا قايل لك السيناريو already من البداية. بلنتيات، بونو موجود، طولوا السالفة. والله ان وليد ما قصر، خل عنك. والله ان وليد ما قصر. دائما النصراويين سيئين في البلنتيات. انا قايلها قبل ما تبدا. الف عافية، مباراة مبيوعه، ويلعن من النصر ويلعن من الهلال، وصوتي يلعن من الاتحاد معهم، وانا صوتي راح. يلا مع السلامة. قايلها من قبل ما تبدا، النصراويين سيئين في البلنتيات. روح شيل عفشك يلا.